اجت اللحظة بحالة سوريا، تفاجئوا مثلهم مثل كل العالم، تفاجأ بالحدث اللي صار، سجدة الشكر، الصياح بالشارع، الدموع اللي عم تطلع، بكاء كثير ثقيل. وأنا ما بعتقد إنه هذا الألم رح يروح بيوم وليلة، بس خلي الناس تاخد حقها. وأنا قاعد بسمع القصة بقدرش فعليا ما أربطهاش بالسياق الفلسطيني تبعنا وبنشأتنا وبالألم، وبعتقد حتى بسياق فلسطيني. إن شاء الله ربنا يحيينا لهذا اليوم. رح نشوف الناس بتركز على عودة الناس لحيفا، بس مش أهالي حيفا شو صار فيها. بعز علي كتير إنه تكون بسوريا وتنقصف وإنت بسوريا، وكتير تقيل الإشي علي، وكتير صعب إنه ينحكى عن احتلال كمان أرض في وقت بنحكى عن احتلال كمان أرض في غزة، وبنحكى على كمان تمدد وكمان ضم وكمان احتلال في الضفة أكتر وأكتر. رح تسترد مرة تانية الناس قريبا جدا علاقتها بالجولان من أول وجديد، ورح تسترد علاقتها مع حاجتها لجيش وطني حقيقي. الفجوة هذه اللي شفتها بين الناس اللي راجعة من برا وبين الناس اللي موجودة كانت صادمة. البيوت رجعت، بس الناس صعب ترجع. العودة، النصر، الفوز، الفرحة، البهجة، الاسترداد الناس لمساحتها ايا كان كإشي تقيل. وان شاء الله عقبال فلسطين. شكرا لكم، ان شاء الله بتكون قريبة. مرحبا واهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم انا احمد البيقاوي في حلقة استثنائية في بودكاست تقارب، بتتزامن مع ما يقارب شهر على سقوط نظام الأسد في سوريا، وبالتزامن مع وقف إطلاق النار. سابقا بتعرفوا من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، الانستغرام تحديدا، تواصلت مع كثير منكم او كتبت فعليا ستوريز، طلبت مساعدة على مقترحات وافكار واسئلة ومقترحات ضيوف لمساعدتي في اعداد حلقات خلال وجودي في الشام لمدة شهر. لكن للأسف لأسباب كتيرة، جزء منها رح أحكيها في هذه الحلقة الاستثنائية. رح أشرحها، أشارككم أسبابها، وبنفس الوقت رح أشارككم انطباعات فلسطيني ذهب إلى سوريا في لحظة حساسة مثل هاي، بتتجلى فيها معاني كبرنا عليها، شكلنا بمخيلتنا حمولة عاطفية وحمولة نفسية كبيرة لإلها، وزي كأنه تعرضت للفحص. مع سقوط نظام الأسد مباشرة يعني كنت محظوظ جدا بفضل عملي تحديدا، أنه قدرت أكون بمهمة عمل في سوريا ثالث يوم أو رابع يوم. خلال هذه الفترات فعليا كانت وقعدت أكثر من شهر. خلال هذه الفترة ما كانتش فترة عادية، ما كانتش فترة مجرد فترة هيك عابرة أو زيها زي أي رحلة تانية. ما كنتش بنفسية اكتشاف منطقة جديدة أو بلد جديد، مش رايح بفضول لاكتشاف البلد بقدر ما إنه اكتشاف اللحظة. لأنه علاقتي كانت دائما بسوريا قائمة على أهلها وناسها، على المجتمع اللي موجود في اسطنبول بشكل أساسي، على المجتمعات الافتراضية اللي موجودة، على الأصدقاء اللي كبرنا معهم، أعطوا مدينة مثل مدينة اسطنبول بقسوتها طعم وروح وأثر بطبطب علينا جميعا. دائما حتى بالنكات بنكون نحكي تخيلوا لو اسطنبول من غير السوريين. وكنت محظوظ اني اشتغلت في مشاريع كبيرة فيها اصدقاء ورفاق، آه، تشاركنا مسارات فعليا عابرة لكوني فلسطيني أو عابرة لكونهم سوريين. فتشاركنا الهموم دائما، وهدول الناس جزء كبير منهم اللي أنا كنت محظوظ أني التقيت فيهم في سوريا، أو تعرفت عليهم، أو عفوا تشاركوا أو شاركوني وشاركتهم مسار دخولهم أو عودتهم للشام. يمكن قبل ما أحكي لكم أكثر أو أشارككم انطباعاتي أكثر أو أشرح هذه التجربة أو أشارككم شو كنت بفكر فيها، لازم أوضح أول شيء وأشكر كل من أرسل مقترح موضوع أو فكرة أو ضيف.
شكرا كتير. خلال الفترة هذه وصلتني كتير مقترحات ساعدتني أني أنضج أفكار حلقات. أنا بالفعل بنهاية الفترة كنت قد أنضجت مواضيع واختيارات ضيوف لثمان مواضيع. كانت بالمرحلة الأخيرة كنت قادر فعليا أني أسجلها، بس في إشي كل ما أحكي أنه أنا ما سجلت حلقات، وهون يمكن صدمة بعض الأصدقاء. دائما بيقولوا لي ولا معقول قعدت كل هذه الفترة وما سجلت، أو ممكن يكون ما في مبرر لأنك أنت ما سجلت، مبرر مقبول. بس خليني أحكي لكم كالتالي. أول شيء لما تستكملوا يعني لمن أراد يستكمل هذا التسجيل رح يعرف أكتر قديش المرحلة الأولى كانت صعبة، زخمة، مركز كتير، مليانة مشاعر، مليانة عواطف، مربكة كمان على مستوى نفسي وعلى مستوى عاطفي، وكمان كفلسطيني ما كانتش عادية أبدا. وبنفس الوقت أنا كنت محتاج أعطي اللحظة حقها، بمعنى أعيشها أكثر من أني أفكر كيف بدي أوثقها. وأنا لساته صعب علي أني أجمع التنتين مع بعض. فبالمرحلة الأولى يمكن أسبوع لعشر أيام لأسبوعين كنت دخلت في أكتر من شعور، أكتر من مرحلة. وكان الإشي كتير مركز وكتير مكثف. لاحقا لما بلشت بدي أسجل اكتشفت إنه التفاصيل التقنية فعليا في سوريا شوي صعبة. إنك تندل على عنوان عنده التقنيات اللي إحنا فعليا ممكن نستخدمها للتسجيل. أخذني وقت لتعرفت على العناوين، أخذني وقت لشفت مستوى جودة ما ممكن يكون مناسب لتسجيل حوارات. وبنفس الوقت كنت جبت كمان عدتي. فبالمرحلة الثانية زال الشيء التقني. سليدي أحكي مش النقطة الأولى ولا الثانية كانت العائق، النقطة الثالثة واللي هي شعرت بالأسبوعين الأخيرين خلال وجودي إنه الناس نفسها اللي أنا قاعد بقابلها مرة تانية عم بتكون أكثر راحة، أكثر هدوءا في سرد روايتها أو بسرد فكرتها أو بالإجابة على أسئلة مفتوحة. بتعرفوا كيف في تقارب إحنا بنفاجئ الناس دائما بأسئلة ما كانوا فكروا فيها، ما كانوا خضوها. فشوي كان الإشي تقيل على كتير منهم. وبنفس الوقت لإلي لما شفت إنه الناس لسه حاليا قاعدة بتنضج أفكارها وبتنضج روايتها، لأنه مثلهم مثل الناس اللي مثل ما كل شيء صار مفاجئ في سوريا، كمان الفلسطينيين اللي موجودين هناك، السوريين اللي موجودين داخل سوريا، هم كمان تفاجئوا مثلهم مثل كل العالم تفاجأ بالحدث اللي صار. وما كانوا مخططين للحظة مثل هاي، وجزء منها ما كانوا مخططين أو منضجين روايتهم. الناس هسا قاعدة بتنضج روايتها، أفكارها، شو بدها تحكي. وفضلت فعليا أني أعمل الشيء بزيارة لاحقا إن شاء الله، سواء يعني إذا توفقت وصح لي أرجع مرة تانية وأخوض فعليا هذه الحوارات وجها لوجه، أو أني أسجلهم عن بعد. بس شوي بدي يعني رحت الأصدقاء تقارب القادمين رح يعرفوا الحساسية العالية في تقارب بالتعاطي مع بالمواضيع اللي إلها أثر نفسي مع الناجين تحديدا. ما سبقش وجبنا حدا ناجي بيحكي عن كونه ناجي أو عن كونه ضحية، أو حتى كونه ناجي أو كونه ضحية هو مركز الحوار اللي إحنا فيه. ولكن بغالبية الحوارات اللي كنا بنحكي فيها مع الناس، أو اللي كنت بحكي فيها مع الناس خلال الإعداد أو التفكير بحوارات، كان دائما بكون كونهم ناس تعرضت للقمع والنفي والاعتقال أو فقدان أقارب لإلهم، أو هم اليوم قاعدين بيبحثوا عن أقارب لإلهم. كونهم ضحية كتير داخل وحاضر وبأثر على الرواية تبعتهم ككل. وأنا ما بعتقد أنه هذا الألم رح يروح بيوم وليلة، بس خلي الناس تاخد حقها بعيدا عن الإعلام، بعيدا عن أنه يجي أي حدا يحكي لهم مرحبا شو حاسس أو شو بتفكر اليوم. خليه ياخد وقته ليفكر، خليه يحس لحاله، وبعدين نرجع مرة تانية إن شاء الله بنعمل الحوارات هذه. وإحنا شاعرين اليوم بثقة الحمد لله عالية جدا إنه صار عنا مساحة بسوريا اللي بنقدر نروح، أو الناس بتقدر تسجل معنا من غير قلق من أي جهاز أمني مثل ما كان سابقا. من ناحية تانية في معاني عند الفلسطينيين تحديدا بنعرفها، كبرنا عليها. بالنسبة لنا كل فكرة العودة كانت مركز بهذا يعني مركز تفكير أصلا ما قبل، وإحنا في الطريق إلى سوريا، في الطريق إلى الشام. بالنسبة لي أنا كنت رفيق
12 أو 13 أو 15 حتى صحفي موجودين راجعين على سوريا بمهمات تغطية. وبالنسبة لإلي كنت قاعد بشاهد كيف بيسلموا على بعض، كيف بقابلوا أخوة بعض، كيف عم بيستعيدوا ذكرياتهم في الأماكن اللي عم بمركوا منها. وصلنا للحظة الهدف اللي هي لحظة وصولهم للشام. بالنسبة لي هذه اللحظة ما كانت مجرد لحظة أو مجرد شخص عم بتابع لحظة ناس عم تحتضن بعض او عم بتقابل اخوتها بحد ذاتها. لا، انا كنت يعني كنت قاعد براقب الناس هذه، بتعاطف معها، شايف او بتواصل مع كمية الخسارات او كمية الحرمان، او قديش هذه اللحظة تأخرت. وبنفس الوقت بتخيل اللحظة اللي احنا دائما في فلسطين نشأنا عليها، فكرة العودة بحد ذاتها، فكرة عودة الناس، او فكرة حتى احنا دخولنا لحيفا ويافا لعكا. هذه الفكرة برمزيتها اللي احنا بالنسبة لنا شو معنى تحرير فلسطين على مستوى سياسي وعلى مستوى وجداني دائما كان يرتبط بفكرة العودة. فأنا رافقت الناس فعليا بهذه اللحظة بتجلياتها، شفت ويمكن هون كان في ضبط لإلي. كنت بجرب أضبط حالي عشان أعطي الناس حيزها أو مساحتها، وعيني كمان كانت مشغولة بالرقابة أكتر، لدرجة حتى في صديق علي عم بحكي لي أو حكى لي لاحقا انه انت من وين اجالك قلب تصور باللحظات الاولى للوصول. انا طوال الوقت كنت كتير ماخد على عاتقي اني اوثق الأصدقاء والصديقات اللي أنا معهم فعليا ذاك الحدث اللي إحنا عم نمرق فيه، الشوارع اللي إحنا عم نمرق فيها، كل تعبيراتهم، كل الكلمات أو الأحاسيس أو المشاعر اللي قاعدين بيعبروا عنها، سجدة الشكر، الصياح بالشارع، الدموع اللي عم تطلع، كيف عم بحضنوا بعض، كيف عم بصرخوا بالشارع، كيف عم ببكوا مش ببكوا يعني بكاء كثير ثقيل. بتجاوز حتى فكرة إذا بتسمعوا وبتشوفوا، بتجاوز فكرة النقاش على فكرة الفرحة تبعت العودة بحد ذاتها. لأنه هذه العودة لما إجت بعد سنين ثقيلة كتير، مش بسيطة من مرة. وبنفس الوقت يمكن كمان مشهد تاني سمعت عنه إنه بعزز حتى فكرة العودة أو التواصل مع فكرة العودة عند الفلسطينيين. بتعرفوا احنا بالدراما او بالافلام اللي جسدت اي فكرة لفلسطين او اشتغلت عليها، كانت كنا بنشوف ناس بتطرق الابواب وبترجع فعليا على بيوتها، فبتلاقي فلسطينيين موجودين او بتلاقي صهاينة موجودين على الجهتين. الناس بتكون تنفي فعليا فكرة انه انتم ما إلكوا هون، اطلعوا هذا البيت احنا شريناه وهذا البيت احنا كذا. حتى بشغل طارق بكري كنا وما زلنا كنا دائما نشوف، وكمان في تقرير لا يمكن انساه لنجوان سمري، اللي هو لما أخذت عيلة ومركوا من باب بيته، كان الناس اللي موجودة في البيت بتلاقوا يا إما حالة من الدفاع أو حالة من النفي لملكية الناس اللي جاي تشوف بيتها، سواء إذا هو فعلا بيتها أو إنه كان عندها ذاكرة ما طلعت على من هذا البيت على عجلة، وبس بتحتاج إنه تسكر هذا الملف بإنه تشوف كنبايتها ولا غرفتها، أو تشوف حتى إنه ملامح البيت تغيرت وما بدها ترجع لها. المشهد هاد في صديقتين رووه انه في صديقة رجعت على البيت عشان تتعاطى مع سؤال فقدان ابوها، لانه ابوها اتخذ من البيت، فطرقت الابواب فعليا وكانت بتحاول تدخل على البيت. مجرد انه حكت لصاحبة البيت انه انا بدي اشوف البيت كذا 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 وانا كنت هون، صاحبة البيت راحت باتجاه تأكيد ملكيتها للبيت ونفي اي علاقة للبنت في البيت بحد ذاته. وانا قاعد بسمع القصه بقدرش فعليا ما اربطهاش بالسياق الفلسطيني تبعنا وبنشأتنا وبالألم. يعني احنا مش قاعدين بنحكي على هون عن فيلم ولا دراما ولا مخيلة مخرج ولا كاتب، لا احنا هون بنحكي على حقيقة وواقع احنا رح نعيشه. بمتحن حتى بفكرة العودة والأفكار التانية اللي عم بشارككم إياها، كل فكرة حتى جمالية اللحظات اللي إحنا بنبني لإلها أو منحملها وبنبني معها علاقة، مثل فكرة العودة. قديش فكرة العودة رح تكون فكرة عظيمة وجميلة جدا، بس كمان هي بحد ذاتها فكرة كتير ثقيلة، لأنه الناس كمان رجعت أو البيوت صارت موجودة أو رجعت لها، بس هي في سنين طويلة من التكسير ومن الخسائر ومن التشويه.
ومن حتى مراجعات ومن أفكار شفت أو سمعت من الأصدقاء اللي بيفكروا بأنه بيراجعوا وحدتهم بعلاقتهم بأهليهم، بعلاقتهم بفكرة الارتباط، بفكرة الأطفال، بسنين حرمان أو تفاصيل صغيرة مجرد أنه شافوها وعرفوها، شافوا حالهم وين كانوا قبل سنين فبكوا وانهاروا بأماكن كتيرة. فلحظة العودة بحد ذاتها بالنسبة لإلي ما كانتش سواء بدخولنا إلى الشام أو حتى بطرق الأبواب أو حتى بعودة الناس دائما لا المستمرة. يعني دائما الناس كانت على مدار هذا الشهر تيجي وتزور وتطرق الأبواب وتحكي لنا فعليا عن انطباعاتها أول يوم وتاني يوم وثالث يوم، وصولا عند المحل اللي يعني هيك اعتدت يمكن هذا المشهد، وصرنا نحكي لبعض انه خد يومين وثلاثة لا تتجاوز هذه المرحلة او هذه الصدمة، بعدين الامور بتصير افضل يمكن، او بتصير اروق. من مكان تاني كمان في فلسطين دائما بمخيلة التحرير حتى بالنكات دائما بنحكي على الشعوب انه احنا شعب فلسطيني ولا شعوب. دائما احنا من نشأتنا بنتعامل بطول كرم لما كانوا اهل ال48 بيجوا لعنا على انه احنا شعب وهم شعب، على انه اهالي غزة احنا شعب هم شعب وهدولاك شعب، والناس اللي برا شعب مش شعب، شعوب. فدايما حتى بنقاشات سواء نقاشات مثقفين نخب ولا نقاشات صالونات ولا غيرها بنحكي على الفوارق، بنحكي بالنكات. بثقافتنا دايما في هذه النكات اللي بتاخد خصوصية كل منطقة. بس اللي شفته في سوريا يمكن مستوى تاني من هذه القصة، انه لما رجعت الناس لبرا من برا كان في ناس موجودة في البلد، وصار في نقاش. النقاش كتير بأيام كان قاسي، يعني لأنه حتى أنا انجريت للرواية السائدة عن الناس اللي موجودة جوا، واللي هي رواية الناس اللي موجودة برا سوريا، أو رواية الناس اللي مش موجودة جوا سوريا. خليني أقول هيك، لأنه اللي شفته أنه روايتهم أو رواية الناس اللي جوا سوريا غير ممثلة، غير حاضرة. يمكن جزء منه هم كانوا قلقانين، يمكن جزء منه كانوا خايفين، ويمكن جزء منه شفته بمكان تاني انه صار في شعور تخلي او ترك، او حتى انه السياسة اللي بتنحكى عن سوريا ما بتشبههم، ما بتمثلهم. كنت اشوف اشياء، مش عم بحكي تعميمات، عم بحكي فعليا على مشاهدات وظواهر. بمرحلة ما أنا بتاني يوم أو ثالث يوم لما مسكت أو تقابلت حدا كنت بسأل الناس ليش ما سافرتوا، على افتراض أنه الطبيعي أنه الناس تسافر. صدمتي كانت أنه في حدا بقول لك أنا ما بدي أسافر، أنا بدي أضل هون، بدي أضل في البلد، أنا ما بدي أخاطر حتى بوجودي داخل البلد. مع حدا تاني بالنسبة له أنه هو بكل بساطة هي بتعرف فعليا تعيش في هذا المكان، بتعرف كل تفاصيله، وما بدها، عندها خيار انه تطلع تعيش عند اقارب، بس ما بدها تطلع تعيش عند اقارب. مجرد رواية الناس هذه بهمومها بيومياتها خارج التغطية الخبرية ليومياتهم في سياق ضرب النظام من مؤسسات كتيرة، من مؤسسات إعلامية معارضة لمجرد فكرة أنه في أزمة غاز والنظام مش قادر يوفر للناس، والناس جعانة والناس تعبانة والناس كذا وكذا وكذا، من غير ما ندخل بيومياتهم أو من غير ما نحاول نغطيها. وبذات الوقت من منطقة تانية، من ناحية تانية، عندنا النظام اللي كان يعني أذكر وأنا هناك عم بقول الوقاحة بأنه يعمل حفلة راس سنة في واقع بلد مثل اللي أنا شفته. منهك الناس يعني تم انتزاع كرامة الناس على مدار السنين الأخيرة. إنه وقاحتهم بأنهم يعملوا هيك مرة تانية حفلة رأس سنة بمجموعة من الفرق، وإنه إقناع الناس بأنه السياحة تمام وتفضلوا زورونا وارجعوا ارجعوا عيشوا معنا. وهيك الفجوة هذه اللي شفتها بين الناس اللي راجعة من برا وبين الناس اللي موجودة كانت صادمة. بس الأكثر صدمة، يعني اللي صدمني أكثر، هو فكرة قدرة الناس اللي جاء من برا على بقصد أو من غير قصد على الاستعلاء،
على الناس اللي موجودة جوا، ضمن افتراض انه احنا قدمنا وانتو ما قدمتوا، او كيف قدرتوا تكونوا موجودين هون، او كيف قدرتوا تتعاملوا مع الامن، او انتو كنتوا بتشتغلوا مع الامن، او كنتوا بتتعاطوا معهم، او كنتوا مستفيدين منهم. او سؤال بسيط كتير، يعني انتو صبرتوا 14 سنة على النظام وما عملتوش اشي، هسا جايين تحكوا بسياق انه في حدا بيعارض او بيطرح فكرة ما. هاي النقاشات يمكن كانت بعد مشهد العودة بحد ذاته أو طرق البيوت بحد ذاته، كان بالنسبة لي من أقصى المشاهد، لأنه كنت بشوف في السنين الأخيرة بعموم فلسطين مشكلتنا مشكلة دائما بنحكي على الهوية الفلسطينية برا، بس جزء من مشكلتنا كمان جوا فكرة الهوية الفلسطينية، وبتتجلى عند ال48. فبتلاقوا دائما ال48 بحالة دفاع عن حالهم، انه دائما بجاوبوا على سؤال: ليش معك جواز اسرائيلي؟ انتوا عن جد ضليتوا عايشين باسرائيل؟ ليه ما سافرتوش مع الناس اللي سافرت؟ انتوا ضليتوا متمسكين ولا تعاملتوا مع الاسرائيليين؟ في حدا غيركم باع ارضكم؟ انتوا كان عندكم علاقات مع كذا، شاركتوا بالشرطة، شاركتوا بالجيش، أخذتوا تمويل من النظام، كنتوا بتدرسوا بجامعات إسرائيلية، كنتوا بتتعاطوا مع دكاترة موجودين وكذا. في هذه الأسئلة ذاتها اللي موجودة بسوريا: أنتوا كيف كنتوا بتتعاطوا مع الأمن؟ أنتوا استفدتوا؟ أنتوا كنتوا متعاملين؟ أنتوا صبرتوا سنين؟ بس بدي أضل أكرر هذه الجملة: صبرتوا سنين فعليا وصبروا علينا. هذه الفجوة يمكن كانت ثقيلة كتير، لأنه خلتني أتواصل مع قديش في فجوة أصلا بفلسطين عنا، مهما أنكرناها هي موجودة. بمعنى أنه في نشآت مختلفة. إذا 14 سنة بس بحالة سوريا فرقت شعبين على مستوى شعب ضل جوا سوريا أو ضل بمناطق النظام، وشعب خارج. أنا مش عم بحكي هون بالمناسبة على الشبيحة والقتلة يعني مش عم بحكي على هذا المستوى، عم بحكي على عموم الناس اللي شفناها بتتجلى يمكن بمظاهرات أو فعاليات أو ورش أو غيرها أو غرياتها، وحتى جوا سوريا بالفعاليات الثقافية أو الفنية اللي أنا حضرتها. الناس اللي جوا البلد كانت فعليا تتعمد شكر شكر نفسها، انه بمعنى شكرا، عفوا، شكر الناس اللي زيها، اللي ضلت جوا البلد في مقابل الناس اللي طلعت. يعني في هذه النظرة اللي موجودة سواء عند الناس اللي موجودة جوا أو موجودة برا. الفجوة هذه اللي موجودة أصلا بالأساس لما دا نيجي بناخدها على فكرة الخسائر. يعني بنسمع فعليا انه الناس بتيجي بتحكي بسياق احنا قدمنا، انتوا شو عملتوا؟ انه انا انسجنت بمكان، انت شو عملت؟ حتى دفاع الناس، دفاع البعض، بتعرفوا هذه بالمظاهرة اللي صارت عند الأمويين، لما بيجوا ناس كانوا بالمظاهرة بدهم يحكوا بصيروا ينفوا، يعني شكل النفي بأنه هو بده يثبت أنه خسر إشي، انه النظام ضربه كف، انه النظام ضربه كف، انه النظام اعتقل ابوه، النظام قتله، النظام اخذه على صدنايا، نظام قعدوا عنده شهرين. هاي هي شهادة الاعتماد للحديث. يعني هيك صار الاشي، واللي هي بمحل اذا بدنا نطلع عليها بسياق فلسطيني هي نقاش الخسائر، بمعنى اللي هو بقرره اصلا هو النظام بحالة سوريا، وبحالتنا احنا بفلسطين هو النقاش الاسرائيليين. يعني على المعادله هذه فعليا لا يرى الاثر النفسي والاثر الاجتماعي، او القمع الاجتماعي والقمع النفسي والقمع العاطفي والقمع المادي حتى، اللي بصير اللي بتعرضوا له أهل ال48، لأنه فيش الحواجز اللي موجودة في الضفة، ولا في الإبادة اللي موجودة فعليا في غزة. واللي برا فعليا خارج السياق هاد احنا ممكن ما نشوفهمش من مرة، يعني اللي موجودين برا، لأنه بسياق فعليا لغة القتل ولغة الدم ولغة المجازر واللغة هذه فعليا. فلما بتحول النقاش من نقاش مش انه انا شو قدمت او شو حاولت اعمل او شو اساوي، او اني حتى فعليا انه ممكن يكون جزء من المطحنة اللي الناس مرقت فيها، انه هي تدير بالها على اولادها، على محلها، على شغلها، على جمعيتها، على مؤسستها، على جريدتها، على كتبها، على دراستها. هذا جزء من هي شو بتحاول تعمل، بس هذا ما بتشاف قدام اللغة للأسف. لما بتكون الخسائر كتير كبيرة، القمع كتير كبير، الضرب كتير كبير، الناس ما بتقدر فعليا تتواصل أو تأخذ حيز وتأخذ هيك بأريحية تناقش نقاشات عقلانية مرة تانية، فبيغلب على النقاش فعليا نقاش المظلوميات، وهذا إشي كتير سيء. يعني أنا نزحت 14 سنة أو لجأت 12 سنة، أو أنا كنت محروم من كذا وهيك. وبتعرفوا بمكان تاني حتى المنفي بالحالة اللي أنا شفتها،
هو اللي بيعمل فيريفيكيشن او هو اللي قاعد بتحقق من مواقف الناس اللي موجودة جوا، لانه زي كأنه اللي برا هم كلهم تمام. يعني حتى بالإعلام إذا بدنا نيجي نتطلع بنلاقي إنه في 14 سنة من العودة، بس مش منلاقيش إنه قصة في 14 سنة من إنه حدا خلى الجمعية تبعته شغالة 14 سنة، أو حدا أسس جمعية أو دار ثقافي فعليا بآخر 5 سنين، وكانت مهمة كتير صعبة إنه يقدر يرخصها ويشتغل فيها، ويستوعب الناس فيها ويعمل هذا الحيز تحت الرقابة الأمنية المشددة وتحت القمع الكتير، أو إنه حدا يكتب رواية، أو إنه حدا يشتغل بإيده، أو إنه حدا يربي ولاده. الفكرة بحد ذاتها هي التركيز بالكامل على فكرة شكل الخسارة هو فكرة العودة. فعشان هيك فعليا احنا الكاميرات كانت موجودة عند على المطار وعلى الحدود بتستقبل الناس، وبعتقد حتى بسياق فلسطيني. ان شاء الله ربنا يحيينا لهذا اليوم رح نشوف الناس بتركز على عودة الناس لحيفا، بس مش أهالي حيفا شو صار فيها على مدار السنين هذه، على عودة الناس لعكا أو دخول الناس لفلسطين، بس مش أهالي فلسطين فعليا، باختلاف كل منطقة على حد ذاتها، بحد ذاتها، أو مع مراعاة خصوصية كل منطقة. نفس النقاش فعليا خلاني بمحل ما هيك مع عودة أو مع مشاركتي يمكن للحظة خاصة عند صديقة، وهي عودتها لبيتها. كانت من مرة، يعني كمان مرة هاي من أثقل اللحظات، لأنه أنا بعرف بعرف قديش البيت بعني لها، قديش الأسرة، أو قديش الناس، أو قديش الحارة، أو قديش المنطقة، أو قديش البيت، قديش في ذاكرة معه، وقديه طوال الوقت على مدار هذه السنين الطويلة تشكل هذا البيت مركز أو العودة له مركز بالتفكير، أو حتى بالحديث عن البيوت التاني ممكن يكون دائما كان حاضر. آه، بس في شيء مؤلم كان طلعت فيه من ما بعده، من ما بعد ما هي ما أخذت حيزها وأخذت مساحتها. قديش البيوت رجعت، بس الناس صعب ترجع. قديش البيوت رجعت بس الناس صعب ترجع، لأنه في 14 سنة تكسرت الناس فيها حرفيا، والناس شكلت شخصيات بناء على واقع انفرض عليها، وعملت مراجعات وصارت تنتمي لأشياء وتشبهها أشياء وتحب أشياء وتكره أشياء بحد ذاتها مختلفة عن شو مرق الواحد أو عن وين كان. مش الفكرة بأنه الواحد يرجع لوين كان قبل 14 سنة أو قبل 10 سنين أو قبل 60 سنة، ومش الفكرة بأنه نطبق اليوم التالي للتحرير هذا اللي احنا أحيانا بنكون نتخيله ونحكي عنه. مش الفكرة هون، بقدر ما أنه صرت أفكر ب يعني لما شفت البيوت صارت مفتوحة، بس الناس حتى وهي بترجع لها مش قاعدة، مش هي وهي بترجع لها، كان شعور جدا صادم، وأجبرني أتعاطى مع كل المعاني السابقة: العودة، النصر، الفوز، الفرحة، البهجة، الاسترداد الناس لمساحتها أيا كان كإشي ثقيل. وتذكرت فعليا أنه خلال الإبادة لما كنت بعزي صديق بصديق مشترك لإلنا، كان بكل أنه شد حيلك وبعد الحرب بنحكي أو بنرثي بعض. حتى لما استشهد أخوه كان بيحكي نفس الشيء. فإجت اللحظة بحالة سوريا، أو إجت يعني لحظة أقرب من اللحظات اللي إحنا عشناها، خليني أحكي، أو شفناها على مدار عمرنا من وإحنا وصغار. بنحكى على النصر والانتصار، بنحكى على أكتر من مرحلة. بالنسبة لإلنا بنينا كمان مخيلة مختلفة عن مخيلة العودة، جزء منها فكرة العودة، جزء منها فكرة التحرير، بس تتجلى فكرة النصر. ويمكن على مدار مع مقاومتنا شفنا فعليا كتير معارك كانت تنتهي بخطابات فيها نصر وانتصار، بس دائما كان الوجع حاضر والقلق حاضر، والخوف من تكرار شو عشنا حاضر. بحالة سوريا كان المشهد أكثر اطمئنان، أقل قلق، الناس أكثر عندها مساحة لتعبر أو تحكي أو تفكر أو تعطي اللحظة حقها، بعيدا على إنه رح ترجع تنحرم بكرة من هذا المشهد. يعني ما شفت غير شخص واحد كان بفكر إنه ممكن يعني
بقول الله يعلم إمتى نرجع، يعني بهذا المنطق، لأنه الناس كانت تتعاطى أنه خلص استردت مساحتها بالكامل. ويمكن في صديق تاني بس كان بقول انه مش راح نسمح لحدا يرجع يحرمني مرة تانية من كوني في البلد، لو شو ما كانت الكلف مرة تانية مش راح اطلع مرة تانية يعني. بس لما شفت مرة تانية فكرة النصر او تجلي فكرة النصر اللي بحاول اوصف لكم اياه، قديش متعب، قديش مرهق، قديش في خسائر كتيرة، قديش حتى فكرة المخيلة القصير اللي مركزة على فكرة انه انا اذا رجعت لفلسطين او اذا رجعت لحيفا او يافا بدي اعمل واحد اتنين تلاتة. قديش المخيلة تبعتنا قصيرة، 5 دقائق 10 دقائق ساعة ساعتين يوم يومين ثلاثة أسبوع، بس بعدها فعليا في مشاعر كتير ثقيلة على على خسائر عشناها بفضل بسبب الاحتلال بشكل أساسي بحالتنا، ويمكن بفضل الأنظمة القمعية مش بس في سوريا، عند كل الشعوب العربية. قديش هذه المرحلة كل فكرة لحظة النصر والانتصار قديه هي لحظة ثقيلة أكثر من إنه هي لحظة احتفالية. الاحتفال مهم، كتير مهم مش شوي، وتكريم الناس مهم، وإعطاء الناس حقها مهم، وحتى فعليا بلحظات غير مكتملة خليني أحكي القلق فيها لسه واضح. الحديث عن النصر مهم، أنا هيك بفكر. بس بحد ذاتها هذه اللحظة لحظة كتير ثقيلة لما تيجي، لأنه فيها أسئلة على أسئلة العدالة، فيها أسئلة على أفكار كتيرة. تخيلوا إحنا المشهد تبع ال 14 لما حدا بدق حدا على حدا الباب بحالتنا بفلسطين، يمكن يعني بغض النظر الناس راح تقول، وأنا بضل أقول الله يحيينا لهذا اليوم نعيشه ونشوفه وكتر خير الله. الإشي السعيد جدا اللي شفته إني كنت محظوظ إني كنت باليوم الثالث في سوريا، وشفت الناس وهي بتستعيد كرامتها وبتستعيد سوريتها وبتمارس حريتها بهذه اللغة. وهذا أجمل ما في، يعني ما في الزيارة هاي. يعني بتطلع مع شوفير تاكسي مش مخلي مخالفة، مش حاططها، حاطط على القزاز القداماني فعليا علم. بتسأله ليش عامل هيك، فبحكي انه كان في شرطي هو بحب يدلع سيارته، وكان في شرطي بيستغل دائما كل مخالفة معمولة انه ياخد رشوة عشان يخلي له اياها. فلما سقط النظام راح عبى السيارة كل المخالفات اللي هو بحب يعملها ودلع السيارة زي ما هو بحبها. من مكان تاني بسأل سواق تاكسي بحكي له ليش في أزمة هون أو بالشارع قدامنا، فبحكي لي ما في سبب، بس إنه صار في بنزين في البلد. فبسأله شو يعني، فبقول لي إنه كنا البنزين كان في مشكلة، ما كان متوفر، صار متوفر. الناس فعليا تستمتع بلحظة إنه هي عم بتشغل سيارتها وبتلف السيارة، بنزين متوفر وموجود بسعر أرخص من شو كان سابقا. الحديث عن الموز، يمكن إن كان في رمزية لفكرة الموز إنه هو الإشي الغالي، أو كأنه سعر الكيلو 60,000 أو 70,000 أو 50,000 أو وصل لأرقام عالية. بس لما سافرت فعليا غادرت قبل 5 أيام أو أسبوع كان 12,000. إقبال الناس على فكرة الموز، أو بيحكوا بينهم وبين بعض شرينا الموز، هذا جزء فعليا من ممارسة الناس لحريتها لمسارها. عودة الناس لقاسيون، الجبل اللي بالدراما كنا دائما نشوفه. أنا لإلي كان مهم لإلي إني أروح وأوقف هناك. بس لما أنا بطلع مع سائق، فعليا السائق بحد ذاته اللي هو ابن الشام كان ممنوع يطلع عليه بآخر سنين، فحتى هو طالع يسترد المكان تاعه. حتى هو إحنا شفنا كل الأماكن اللي بدنا نشوفها، بس أنا طلعته مرتين، كل مرة فعليا السائق طلب أنه بدي أروح على هذه النقطة لأنه هذه آخر نقطة هو وصلها. عم بأكد فعليا على أنه هذه الأماكن اللي أنا كنت ممنوع أروح عليها أو أدخلها اليوم عم بكون موجود فيها. عودة الناس للزنازين اللي كانت مسجونة فيها على قسوتها، بس كتير مهم لأنه قضوا سنين حياة وقضوا أشهر طويلة هم بيتعالجوا في أوروبا وباخدوا جلسات ثيرابي وبيدفعوا مصاري الدنيا عشان يسكروا ملف اعتقالهم، أو صدمات بترافقهم مش قادرين يتجاوزوها. عاشوا عليها عمر، وعاشوا انه هذه الصدمات خلص بدك تتعايش معها، بدك تكون عليها. طلع في واقع جديد، ممكن تيجي لحظة سقوط كل اشي كان ثابت
وتنفتح لك باب الزنزانة عشان انت تروح وتحكي مع حالك جواها وتسكر هذا الملف مرة وللأبد حرفيا. كنت أشوف الناس فعليا ازدحام في بعض الشوارع اللي يحكوا لي إنه هذا الشارع مثلا كان فيه شخص مسؤول، كان مسكر من هون ومسكر من هون. تيجي تشوف السيارات كيف بتلف فيه، يعني بلا هدف، بلا غاية. يعني انتوا بتشوف الآليات العسكرية في ميدان ما ولا بدوار ما، بس الناس فعليا بتكون قاعدة بتلف السيارة بلا هدف بلا غاية، غير انها هي بتمارس حقها بانها تمشي بهذا الشارع. بتخيل كمان كل فكرة عودة الناس للمقار الأمنية، دخول الناس حتى لبعض المقار، دخول الناس لكثير من الشوارع، دخول الناس حتى للميادين. هي مش محاولة، يعني مش احتفال وسكر. تعرفوا بحالات الثورات العربية لما كانت في تنظيم عم بتنظم الاشي بشكل أسرع، كانت جهة ما تدعو لمظاهرة أو جهة ما تعمل شيء، بس كان جزء اللي أنا شفته جزء من سلوك الناس باستعادة الحيز العام تبعها، بأنه هي تنزل على الشارع وتوقف عند ساحة الأمويين تعلي الأغاني وترقص. أو حتى فعليا في سلوكيات الواحد ممكن ما يحبها، اللي هو يجي ويطلق النار في نص ساحة الأمويين، أو حتى فعليا إنه يجي ويرقص ويغني أو يهتف أو يحمل يافطة عيلته ولا يافطة بلده، إنه أنا وصلت ودخلت وصرت بساحة الأمويين، أو إحنا هينا موجودين هون. وبعتقد حتى كمان يعني البعض الأصدقاء ممكن يختلفوا معي على فكرة إنه السلاح آه، آه، اللي اللي تقيل، او السلاح اللي كان دائما بقتلهم، واللي هي فكرة الكلاشن. في اشي احنا ممكن يعني ممكن نستثقل صور الناس اللي بتحتفي او الاطفال اللي شكل احتفائها بهذه اللحظة هو انه يحمل كلاشن ويتصور فيه. بس انا ما شفتها هيك، شفتها بالاول وانزعجت بهذه الرمزية لاني تعاطيت او اختزلت الرمزية بهذا الشكل. بس لما شفتها لاحقا شفتها بفكرة انه هذه الناس اعتادت انه السلاح بايد حدا عم بقتلها. هي اليوم عم تحكي مع حدا حامل السلاح، تشعر بالأمان، تعتاد إنه هذا السلاح وظيفته مش قتلها، وممكن تتصور فيه وممكن تلعب فيه وممكن ترجعه للشخص اللي حامله عادي. أنا صرت أشوف إنه كمان هذا جزء من استرداد الناس لمساحتها ولهويتها، ولحريتها ولكرامتها. من مكان تاني مجرد فكرة بسأل صديقة عن كانت شغالة في وحدة من المؤسسات المقربة من النظام، فبقولها شو معنى حرية بالنسبة لإلك؟ بتقولي إنه إنه صرت أشوف إنه في خيارات تانية بالحياة، لأنه هي من يوم ما نشأت بمؤسسات النظام، او مسارها مسار عائلتها مسار والدها، فحتى وهي بتفكر بمستقبلها هي مش قادرة تشوف غير التطوير والتعامل او ادارة او العمل على الاشياء اللي بوفرها النظام ضمن مسارات واضحة ومحددة مسبقا وكفى، يعني بهذا المنطق. آه، بس اليوم صارت تفكر انه في مسارات اخرى موجودة، وجزء من حريتها انه ممكن يجيها تليفون من شخص ما مسؤول ما. سابقا كانت تخاف ما ترد عليه، اليوم ممكن ترد عليه، ممكن ما ترد عليه، وممكن ترد عليه وممكن تسبه من مكان تاني. يمكن نقطتين كمان لازم هلا عم بتذكرهم لازم كمان نمرق عليهم ونحكي عليهم. الحديث عن الجولان والحديث عن إسرائيل. بتعرفوا هيك في حديث كتير بضل ينحكى لي أو يتوجه لي بشكل أساسي إنه طيب هي إن راح النظام وأخذوا الجولان، وهي راح النظام وضربوا السلاح أو ضربوا فعليا كل مقدرات الدولة. بدي أبلش بمقدرات الدولة عشان أحكي لكم إنه لما صح لي كصحفي إني أدخل على بعض المواقع العسكرية، وكنت أشوف فعليا مثلا زي بمنطقة مثل منطقة قاسيون إنه هون في فتحة نفق، ولا هون في موقع فوق في المواقع العسكرية إنه هون في فتحة، ولا هون في إشي للزوار مفتوحة. يعني الناس كانت تروح تشوف المناطق اللي كان فيها تواجد عسكري. في إشي بقهر حرفيا عندي أنا كفلسطيني أو كحدا غير سوري، يعني هيك خليني أقول إنه هاي المقدرات اندفع
تمنها دم وأرواح وعرق شباب كتير، أجيال من الشباب، عشان يكون في مقدرات لجيش يكون بيحمي البلد وبيحمي الناس. تخيلوا انه حتى فعليا هذا الجيش اللي استخدمه النظام لقمع وقتل ناس واهله وتعزيز وجوده، حتى وهو بغادر شكل مغادرته كان انهاءه تماما. فانت صرت عم بتشوف انه حتى المقدرات العسكرية اللي كان ممكن يتم استخدامها، إذا مش اليوم بعدين، إذا مش الشهر هذا بعدين، إذا مش السنة هاي بعدين، في حال كان هنالك استلام وتسليم من النظام، يعني آه، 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 حرم الناس حتى من الاستفادة من هذه المقدرات، وصارت مكشوفة للزوار ومكشوفة لكل أجهزة مخابرات العالم. وهون الناس بصير تقول انه بتشير للهيئة اللي موجودة او لجهة ما موجودة، بعيدا عن نقاش مين اللي بحكم اليوم او مين رح يحكم لاحقا، وبعيدا عن نقاش شو موقفه من اسرائيل وموقفه من الغرب. هذا المشهد تحديدا يتحمل مسؤوليته بالكامل، وهون جزء من كرهي، يعني من زيادة كرهي لهذا النظام. انه هذا النظام فعليا قتل حتى الشيء اللي كان بيستخدمه، واللي كان بالنسبة لنا شيء كان يعني كان قوي الى حد ما. قتله وخلص عليه قبل ما ينسحب، وترك البلد، ترك سوريا بلا اي مقدرات، مش عسكرية بس، بلا اي شيء، منهارة بالكامل. البعض ممكن يحكي كان في عقوبات، بقول مزبوط كان في عقوبات، وأنا مش من الناس اللي بتتمنى فكرة أنه العقوبات كانت تستهدف فقط النظام وما كانت تستهدف الشعب. بالعكس، جزء من أهداف العقوبات أنه تضغط على الناس عشان تضغط على النظام. عشان هيك جزء من الفقر اللي بنشوفه هو نتيجة العقوبات ونتيجة حصار النظام وحصار سوريا عموما. بس بنفس الوقت النظام بنى قصور حديثة، بنى مقرات أمنية حديثة، شفنا فعليا بمساحاته استثماراته بالسيارات وبتحت الأرض وفوق الأرض وغيره. كان ممكن فعليا أنه البلد تكون أفضل من مكان تاني. الجولان بنحكى عنها نفس الشيء يعني، وهي مرتبطة بالنقطة الأولى، الجيش اللي كان يفترض يكون قاعد لآخر لحظة عم بصد الإسرائيلية أو واقف حتى فعليا كمجرد تواجد. شكل الانسحاب اللي هو أنهى فيه الجيش، سقط الجيش فيه، بطل فيه جيش بقوانين دولية أو بغيرها أو بغرياتها. إسرائيل بتلاقي الثغرة اللي هي تيجي ضمن فكرة تاخد أرض إضافية عشان تحمي مساحتها، أو تحمي حيزها، يعني بهذا الحجج بشكل أو بآخر. بس كمان هون ليه بنطرحوا هدول النقطتين؟ تشكيكا بالسوريين، تشكيكا بالناس اللي موجودة، تشكيكا بغيرهم. أنا بدي أحكي لكم إشي بعز علي كتير، انه تكون بسوريا وتنقصف وانت بسوريا، وكتير تقيل الاشي علي، وكتير صعب انه ينحكى عن احتلال كمان ارض في وقت بنحكى عن احتلال كمان ارض في غزة، وبنحكى على كمان تمدد وكمان ضم وكمان احتلال في الضفة اكتر واكتر. يعني مقدرش اشوفها غير هذا السياق. بس كمان بفهم كتير قديش السوريين فقدوا التواصل مع فكرة الجولان ومع كل فكرة الجيش والعسكرة والجيش تحديدا على مدار السنين الأخيرة. لأنه في حالة الجولان زي كأنه النظام أخذ على عاتقه استعادته، فعفى الناس من إنها تعمل أي شيء، وضل هيك. وبال14 سنة هدول الفصل اللي صار ما بين أهالي الجولان المحتل وبقية الأهالي في سوريا أو العلاقات العائلية، كل فكرة هذه الروابط انهدت تماما. فبطل في هذا التواصل مع فكرة حتى الجولان بحد ذاته، وصار في حجة عند الناس تشكلت مع الوقت إنه الجولان باعوا أو هو اللي بده رجعه، يعني واحدة من التنتين، بس مش مسؤوليتي. فلما اجت لحظة مثل لحظة انه الاسرائيليين عم بيحتلوا كمان ارض، لساتها الناس بالمحل اللي قاعدة بتسجل على فاتورة النظام بهذا الشكل. وبنفس الوقت نفس النقاش لما بتيجي بتشوف مشهد مؤذي، يعني بتكون قاعد مع ناس وطنيين عندهم مشكلة مع إسرائيل، عندهم مشكلة، وطنيين جدا عندهم مشكلة مع إسرائيل، مشكلة جذرية. وبنفس الوقت لما إسرائيل بتقصف بسوريا يكونوا شاعرين باطمئنان بأنه مش رح تقصف غير مقدرات عسكرية.
والمقدرات العسكرية هاي فعليا هو فاقد التواصل معها تماما. مع الوقت، وخلال ذكرت هدول النقطتين عشان أقول مع الوقت، الناس اليوم رح تسترد، مثل ما بتسترد علاقتها مع قاسيون ومع الحيز العام ومع مع حقها بالتظاهر ومع رفضها للإقصاء ورفضها للنفي ورفضها للنزوح ورفضها لكل شيء، رح تسترد مرة تانية الناس قريبا جدا علاقتها بالجولان من أول وجديد، ورح تسترد علاقتها مع حاجتها لجيش وطني حقيقي يحميها ويحمي كل شيء، يحمي هذه اللحظة اللي قاعدين بيعيشوها اليوم، بس فعليا على أسس وقواعد ما بتخليش هذا الجيش يتم استخدامه يوم من الأيام لقتل الناس. ورح تسترد الناس علاقتها مع الجولان، ورح تكون عنوان من عناوين التظاهر وعناوين للمزايدات حتى الداخلية لإثبات الوطنية. هيك بدنا نروح لهذا المستوى ما بين الناس اللي واقفة على ذات الأرضية. رح تسترد الناس علاقتها مع الجولان، ورح تسترد الناس مع حاجتها لوجود جيش وطني حقيقي قريبا جدا، مثل ما بتسترد كرامتها من انتزعها على مدار سنين طويلة. أنا يمكن بالأول كان الحكي أو كان التفكير إنه هذا التسجيل بده يكون 10 دقائق أو ربع ساعة، كنت مسجل الأربع أفكار، بس ما سجلتوش بفيديو منفصل، سجلته هون لأنه هو جزء من التقارب، جزء من تقاربي معكم، جزء من تفسير أنا وين كنت بالمشاعر تبعتي. إذا أنا بحكي إنه في أسبوعين كنت مضغوط فيهم، وطوال الوقت هذه المشاعر كانت حاضرة وموجودة، وطوال الوقت هذه المشاهدات كانت موجودة وحاضرة. مش بس هذه المشاهدات كانت موجودة وحاضرة، يمكن في أسئلة من المبكر حتى إني أحكم عليها وأفكر فيها، بس ممكن خلال الحلقات اللي رح نعالجها مع ناس إن شاء الله قريبا. تقارب رح يكون في سوريا، رح يسجل مجموعة من الحلقات ضمن خطته ل 2025 بدمج السفر والتعاون مع جهات ومؤسسات في لتسجيل حلقات خاصة في بيوت الناس أو بمناطقها أو بمؤسساتها أو بحيزها، لنكون أقرب لكل قضية ولكل موضوع بنعمله. في النهاية بدي أشكركم على ثقتكم دائما. شكرا لكل حدا وصل هون بشكل أساسي، وشكرا لكل حدا ما قدر يوصل هون. شكرا لمشاركة هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا لاشتراككم في قناة اليوتيوب، وشكرا وشكر خاص دائما لكل حدا عم بيستثمر في تقارب وبيستثمر في استمراره من خلال الرابط الموجود في وصف الحلقة. شكرا لكم جميعا. ربنا يتمم الخير على سوريا. لما كنت بحكي للناس وسلم عليها وبقولها مبروك، بيحكوا أو بنبارك لبعض، بيحكوا لي الله يتمم، أو أنا بقول لهم الله يتمم على خير، وبقولوا لي عقبال فلسطين، وأنا بكل صدق مصدق ومآمن إنه فلسطين قربت، مش لأنه في معادلة بكرة الصبح بدها تصير أو في عامل وقت أو نقاش زمن عم بحكي عنه، بس بفكرة إنه ما في شيء ثابت في هذه المنطقة، ما في شيء رح يضل زي ما هو. وحتى فكرة انشغالنا باكتئابنا وننكد ونتعب ومش قادرين وتعبانين والاحتلال رح يضل والنظام هذا رح يضل وهذا الرئيس مش رح يروح، بنفعش تاخد أكتر من حيزها، يمكن ساعة أو ساعتين، ليلة أو ليلتين، بس ما بنفع أخطط حياتي بناء على هذه المشاعر، لأنه كل شيء متغير. ولحظة مثل لحظة سقوط الأسد كتير ناس منا وأنا جزء منهم كنت أتعاطى على إنها ثابت، على إنه بقاء الأسد ثابت وإحنا لازم نتعاطى معه فعليا، وبقية الأشياء هي متغيرة. بس لحظة انكسار هذه اللحظة هي شيء درس لنا جميعا، بأنه نرجع نآمن بأنه كل شيء متغير. والتاريخ فعليا يعني ما بيمشي حسب احنا كيف بدنا، بالعكس، او ما بيستسلم زي ما احنا بنستسلم. بالعكس، التاريخ بكتب اشياء مثل ما بكتب صفحات مظلمة، بكتب صفحات مشرقة جدا. ربنا يتمم على خير زي ما حكيت لكل أصدقاء السوريين، وإن شاء الله عقبال فلسطين. شكرا لكم، إن شاء الله بتكون قريبة، بفضل تكون كل دول المنطقة فيها شعوب حرة حقيقية، وفيها جيوش نظامية وطنية، وفيها فعليا حكومات بتحترم ناسها وبتحترم شعبها، وما بتستخدم قضية فلسطين لقمع شعوبها ولا بتستخدمها لمجرد أخذ شرعية ما. شكرا لكم، ونراكم في حلقة جديدة الأسبوع الجاي.